ما شاء الله اللهم زد فزد. أيها الأحبة، إنكم لتعرفون الفرق بين الصورة والحقيقة. الصورة صورة ليس وراءها شيء، والحقيقة حقيقة ووراءها قوة خارقة صولة وجولة. الحقيقة تصنع العجائب وتأتي بالغرائب وتغلب على مئات وألوف من جنود الهوى، وتكسر طلسم القوة المادية المخيفة. وأما الصورة تسقط على الأرض على ظهرها بإشارة الكف، وليس لها قرار وثبات. فالأخ سعيد يبين لكم الفرق بين الصورة والحقيقة، فأناديه أن يتفضل ويقوم أمام المذياع ويلقي ضوءا بسيطا حول موضوعه الهام بين الصورة والحقيقة. الحمد لله بيده الملك والملكوت، وله العزة والجبروت، والصلاة والسلام على رسوله محمد الذي بعثه ربه بالهدى ودين الحق، وهدى بإذن ربه من الغواية والجهالة، وأنقذ من السفاهة والضلالة، وعلى آله وأصحابه الذين آمنوا بربهم فزادهم إيمانا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم، وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، رئيس الحفل المبجل وحضرات الحكم وضيفنا الأكرم الذي شرفنا بقدومه الميمون كضيف خاص، وأساتذتنا الذين هذبوا نفوسنا وثقفوا عقولنا وأتاحوا لي هذه الفرصة السعيدة المباركة لأعبر عما يختلج في ضميري حول موضوع بين الصورة والحقيقة. أيها الإخوة، إن كل شيء له صورة وحقيقة، وبينهما فرق كبير رغم الشبه العظيم. تميزون بينهما بسهولة في حياتكم، وتعاملون الحقيقة بما لا تعاملون به الصورة. إن الصورة لا تستطيع أن تسد مكان الحقيقة وتنوب عنها، ولا يمكنها أن تمثل دور الحقيقة في الحياة وتأتي بما تأتي به من عمل ونشاط، ولا يمكنها أن تقاوم الحقيقة وتكافحها، فإذا وقع صراع بينهما انهارت الصورة ولا يمكنها أن تحتمل عبء الحقيقة. أيها المستمعون الكرام، إننا نحتاج إلى حقيقة الإسلام والإيمان للظفر على الحقائق المبثوثة في العالم. أما صورة الإسلام فهي عاجزة عن أن تقهر هذه الحقائق وتنتصر عليها، وإن كانت حقائق ممزوجة بالباطل، لأن الصورة المجردة لا تنتصر على أي حقيقة. ولذلك نرى اليوم بأعيننا أن الصورة لا تقوم ولذلك نرى اليوم بأعيننا أن صورة الإسلام أصبحت لا تغلب على عاداتنا الحقيرة وتقهر شهواتنا الخسيسة، أو تثبتنا على جادة الحق عند البلاء والامتحان. أيها الإخوة، سرحوا طرفكم في التاريخ الإسلامي، يظهر لكم أن كلمة الإسلام التي يتلفظ بها الصحابة والمسلمون في القرون الأولى كانت ذات حقيقة ثابتة، وكانت كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء، تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها. وأما كلمتنا فهي ألفاظ مجردة وليس وراءها أي حقيقة.
ومع ذلك نرجو أن تؤتي أكلها كل حين وتحدث ما أحدثت في الماضي، حتى إذا لم يكن ذلك بطبيعة الحال قلنا: ألسنا مسلمين؟ ألسنا نصلي ونصوم؟ ألسنا نتلفظ بكلمة الإسلام ونرددها صباح مساء؟ فلماذا هذا الفرق الهائل بين عهدنا وعهد الخلفاء الراشدين؟ ولماذا هذا البون الشاسع بين حظنا وحظهم؟ وأين ثمرات شجرة الإيمان؟ وأين نتائج الصلاة والصيام؟ وأين ما وعدنا الله من النصر المبين والاستخلاف والتمكين في الأرض؟ لا تخدعنا أنفسنا، ولنعلم أن الصحابة والمسلمين في القرون الأولى الذين يتلفظون بكلمة الإسلام كانوا أصحاب جد وحقيقة في الدين. لقد كانت كلمتهم حقيقة، وكانت صلواتهم لله خالصة، ونحن متجردون عن هذه الحقائق. فرجاء أن تثمر السورة ما أثمرت الحقيقة وتغني غناءها إنما هو وهم وخيال وضرب من المحال. أما قرأتم في التاريخ أن خبيبا رضي الله تعالى عنه رفعوه على الخشبة وتناولوه بالرماح والأسنة حتى تمزق جسمه وهو قائم لا يشكو ولا يئن، فقالوا له: أتحب أن يكون محمد مكانك؟ فيضطرب ويقول: والله لا أحب أن يفديني بشوكة يشاكها في قدمه. يا أبناء الإسلام، إن الذي ثبته في هذا المكان وألهمه أن ينطق بمثل هذه الكلمة العريقة في حب الرسول هل هي سورة الإسلام؟ لا، بل هي حقيقة الإسلام التي مثلت بين عينيه الجنة، والرماح تنوشه وتعبث بجسمه، وناجته وقالت: صبرا يا خبيب، فما هي إلا لمحات وثوان، وها هي الجنة تنتظر ورحمة الله ترتقب، فإذا احتملت آلام هذا الجسد الفاني والحياة الزائلة العابرة نلت السعادة الدائمة والحياة الباقية. فهذه هي اللذة الروحية وحقيقة الحب والإيمان التي أبت على خبيب رضي الله تعالى عنه أن يطلق ويؤذى رسول الله صلى الله عليه وسلم بشوكة في قدمه. فهل تستطيع السورة أن تحمل صاحبها على هذا الإخلاص والتفاني والثبات على العقيدة والصبر على الموت؟ كلا، إن السورة لا تستطيع أن تقاوم الشدائد والآلام، بل حتى الخيالات والأوهام. وقد بدا لنا ذلك في اضطرابات الطائفية الماضية في الهند، فإن أناسا من المسلمين قد غيروا صورة الإسلام خوفا مما مر بخاطرهم من الفزع وخشية الموت وما دار في رؤوسهم من معارك خيالية حامية، واختاروا شعار الكفر، وذلك لأن هؤلاء الناس كانوا متهلين بصورة الإسلام وفارغين عن حقيقته. وهاجر سيدنا صهيب رضي الله تعالى عنه إلى المدينة، فلما كان في الطريق اعترضته جماعة من مشركي مكة فقالوا له: أتيتنا صعلوكا حقيرا فكثر مالك عندنا وبلغت الذي بلغ، ثم تريد أن تخرج بنفسك ومالك؟ لا والله لا يكون ذلك. هناك قامت المعركة بين حقيقة الإيمان وحقيقة المال، ودارت بينهما روح الحرب، فانتصرت حقيقة الإسلام على ضدها. وقال لهم صهيب: أرأيتم إن جعلت لكم مالي أدخلون سبيلي؟ قالوا: نعم. قال: فإني جعلت لكم مالي. هكذا انطلق صهيب رضي الله تعالى عنه بدينه متجردا من ماله فرحا مسرورا كأنه لم يفقد شيئا ولم يخسر شيئا. لقد كان في حرب اليرموك 10,000 من المسلمين،
وأما الروم فقد كان عددهم يبلغ 200,000 أو يزيدون. فإذا نصراني كان يقاتل تحت لواء المسلمين يقول: ما أكثر الروم وأقل المسلمين. فقال خالد بن وليد رضي الله تعالى عنه الذي ملقب بسيف الله: والله لوددت أن الأشقر براء من توجيه وأنهم أضعف في عددهم. يا أبناء الإسلام، بما كان خالد مطمئنا، ولما لم يشتغل ولما لم تكبر في عينيه جنود الروم الكثيفة، لأنه كان مؤمنا بالله واثقا بنصره، ولأنه يعلم أنه كان على الحقيقة، وأن مقابله سورة وفارغ عن الحقيقة. وكان يعتقد أن السورة مهما كثرت لا تقدر أن تتغلب على حقيقة الإسلام. يا شباب أمة محمد صلى الله عليه وسلم، إن أكبر انقلابات وقع في تاريخ هذه الأمة هو أن السورة احتلت مكان الحقيقة واستولت على حياة الأمة، وذلك من عهد بعيد في التاريخ. والذين كانوا يرون السورة من بعيد يعتقدون أنها حقيقة، ولذلك يذعرون ويشفقون من قربها. فكانت السورة الإسلامية كمجدار ينسبه الفلاح في حقله كي لا يحل فيه الطير والوحش، ولا تزال الطيور تظن أنه إنسان أو حارس فلا تقربه حتى يتشجع غراب ذكي أو حيوان جريء فيجد أنه ليس بشيء. هنالك تدخل الطيور والوحش في هذا الحقل وتعيث فيه وتتلف زرعه. وقد وقع للمسلمين نفس الحادث. لقد هرستهم سورة الإسلام مدة طويلة جدا، فلم تجتري عليهم العالم، ولم يضر بخلد أحد أن يمتحن هذا الشبه المخيف ويتحقق. ولكن حتى متى؟ لما أغار التتار على بغداد افتضح المسلمون فظهر إفلاسهم في الروح والقوة المعنوية. من ذلك الحين أصبحت السورة عاجزة عن أن تحافظ على المسلمين وتذود عنهم المكروه وتدفع عنهم غارات الأمم، فإن السورة لا تقوم إلا على الجهل والغرور. فإذا انكشفت الغطاء وزاح الستار تبين الصبح لذي عينين. أيها الإخوة، قد أصبحت حياتنا اليوم جسدا بلا روح، لأن السواد الأعظم للأمة متجرد عن الروح وفارغ عن الحقيقة. فكيف تعود الروح والقوة في الأمة الإسلامية مرة أخرى؟ إن أكبر مهمة دينية في هذا العصر وأعظم خدمة وأجلها للأمة الإسلامية هي دعوة السواد الأعظم للأمة وأغلبيتها إلى الانتقال من صورة الإسلام إلى حقيقة الإسلام. فلمثل هذا فليعمل العاملون ويبذلوا جهودهم ومساعيهم في بث روح الإسلام في جسم العالم الإسلامي، ولا يدخروا في ذلك وسعا. ولسنا بقانطين من ظهور حقيقة الإسلام في هذا العصر، ولا نصدق أبدا بأن الزمان قد تغير والمسلمين قد ابتعدوا عن روح الإسلام، فلا أمل في حقيقة الإسلام وغلبتها من جديد. انظروا إلى ورائكم ترون جذر حقيقة الإسلام قائمة منتشرة في فجر التاريخ، وأن الحقيقة لم تزل تطفو كلما رسبت وتظهر كلما اختفت. وكلما ظهرت حقيقة الإسلام في ناحية من نواحي العالم الإسلامي أو عصر من عصور التاريخ الإسلامي
غلبت وانتصرت وكذبت تجارب الناس وتدابيرهم وتقديرهم وقياسهم. فإذا ظهرت حقيقة الإسلام في هذا العصر وتمثلت في جماعة تستطيع أن تذلل كل عقبة وتهزم كل قوة وتأتي بعجائب وآيات من الإيمان والشجاعة والإيثار يعجز الناس عن تعليلها كما عجزوا قبل هذه الأزمنة عن تعليل حوادث الفتح الإسلامي وأخبار القرن الأول. بهذه الكلمات أكتفي وآخر دعوانا أن الحمد